ايه ده ايه ده ايه ده اه ايه ده ايه ده ايه ده ايه ايه ده ايه ده ايه ده 1 2 3 go. شد نفسك تشمخه لا تشمخه
خزك خزك. Oh.
كده بتلعب بطولة. شكرا. كابتن محمد طلبة نزل الاختبارات السنة دي. اللي نزله ده بقاله سنين ما ظهرش يعني خير. يلا انزل انت اهو. ايوه يا صفاح. ايوه يا صفاح. عامل حسابكم ان شاء الله من اول التمرين الجاي هيبقى تمرين مضاعف. في ناس جامدة هتيجي تلعبكم ان شاء الله الفترة اللي جاية دي. عايزين نسد نفسنا ونتمرن اكتر. لما رجلك شد نفسك تصبح خالص يلا يا بحر. يا كابتن هنعمل ايه؟ يا عم بس سيبها اللي انا اوقفك فيه خالص، انا مش هخليه مره ثانيه. ربك يسهل، ربك يسهلها. بس Thank you.
خد يا مصطفى كل ده.
ايوه روح الجيم بقى يا كابتن بقى. ايوه يا كابتن. اه سندوتش اه خلص المخلل يا مان. اوعى زيدو اكسي اسمك انا خلاص يا ابن اللذيذ جاب لي الدنيا بين. هيلعب ازاي في الدنيا بين يا ابن انت هو تعرف شمال عايزين كلام شمال. انا معايا مين مش ولا كده واحد احمر واحد اسود ما كلامش معاك ايه اسود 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 اه بقيت هات فردن بتاعك او هات لابس بتاعك للتاني مين؟ تعال يلا اخلي لسه ما لمسكش برضه لا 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 وخايف انا مش خايف انا مش خايف ما تعملش كده بص شمال ويمين بص انت مش واخد بالك خالص مش كده ظهرك كل جوه شيلوا له زياد شيلوا له حاجه حاجه تنزل على الكاسه اللي هي كده انت غيره ايوه ودي عبد الرحمن ادرو احمد انا بصور هنا اهو لا مش عايز اطعم انا مش عايز اطعم ايوه كده في الهواء